شوهة عالمية ما فعلته فرنسا وتهجمها على حجاب نهيلة بن زينة يصل للمحاكم الدولية. أردتم الإساءة للإسلام والمسلمين فأتاكم الرد السريع. مرحبا معكم بالبيس باسل شيك، ان شاء الله تكونوا بخير جماعه وبصحه وبسلامه. بهذا الفيديو راح نحكي عن موضوع هام جدا يا جماعه. بهذا الفيديو راح نشوف الضربه القاضيه التي تلقتها فرنسا الان. نعم، لقد ظهرت الحقيقه وظهر الحق وتم تعرية وجه فرنسا بالكامل. فماذا حدث؟ ما فعلته فرنسا لن يمر مرور الكرام، وسوف نرى كيف أن هذا الأمر وصل إلى المحاكم الدولية والقضاء تدخل وتعويضات خيالية. تفاصيل مثيرة. قبل ما تنتهي الفيديو لا تشتركوا بالقناة، فعل زر الجرس نضل دائما توصل. تحط لك يا جماعة خلي الفيديو ينتشر. خلينا بشير. قبل ما نبتدي الفيديو يرجى الضغط على زر لايك لينتشر ويحقق نتائج إيجابية، فيرجى دعمنا بالضغط على زر لايك. ودعونا نبتدئ بهذا البوست الجميل. ما نراه أمامنا كتبه إيلون ماسك صاحب موقع تويتر الذي يدعى الآن إكس. إيلون ماسك يشيد بالرحالة المغربي ابن بطوطة ويقول: مستكشف إسلامي مثير للدهشة. فاجأ الملياردير الأمريكي إيلون ماسك متابعيه على منصة إكس بمنشور عن الرحالة المسلم ابن بطوطة وتاريخه العريق الذي أبهر الكثيرين على مدار القرون الماضية. ونشر ماسك منشورا عبر منصة إكس كما نرى أمامنا. كتب فيه: استمع الآن لحلقة بودكاست مذهلة، هذا البرنامج الذي يقدم العديد من القصص حول المستكشفين من مختلف الثقافات عبر العصور. وتابع بالقول: استمع الآن لحلقة عن الرحالة المسلم ابن بطوطة، الرحالة المغربي، وهو رحالة مسلم متميز سافر حول الكثير من دول العالم. وتفاعل مع هذه التغريدة الملايين من المعجبين، ومنهم من قال: نعم، إنها المملكة المغربية الضاربة جذورها بأعماق التاريخ. نحن نتكلم عن تاريخ وعراقة. والرحالة ابن بطوطة المغربي رمز من رموز المغرب. ومن هذا الخبر الجميل دعونا ننتقل إلى الأجمل. أقل ما يقال عنها ضربة معلم. المغرب يتجه لغزو مشاريع استخراج الذهب بأفريقيا. هنيئا لجميع المغاربة. تستعد مجموعة مناجم المغربية لزيادة نطاق انتشارها بالسوق الأفريقية بهدف استكشاف مناطق جديدة للذهب والمعادن الأخرى. وتخطط المجموعة لتوسيع استثماراتها داخل المملكة المغربية، أيضا رفع رأس مال الشركة، وبالتالي سوف يؤدي إلى انتشار المشاريع بشكل أكبر ليغزو المغرب هذه المشاريع باستخراج الذهب بأفريقيا. تهدف مناجم إلى تنفيذ مشاريع كبيرة لاستخراج الذهب والنحاس بمنطقة تاودانت بالمغرب، حيث ستستثمر قيمة 4 مليارات درهم لاستخراج النحاس بإنتاج سنوي مستهدف يصل إلى 40 ألف طن. كما تخطط لمشروع استخراج الذهب بالسنغال بقيمة تتراوح بين 3 و4 مليارات درهم. نحن نتكلم عن التوسع بالقارة الأفريقية، وتسعى مناجم أيضا للتوسع بأنشطتها داخل المغرب وفي بلدان أخرى بالقارة الأفريقية. وقد تم الاستحواذ على أصول من شركة أيام غولد الكندية لاستخراج معادن أخرى مثل الفضة، الرصاص، الزنك. وهذا يعني أن المغرب يضع خطة الآن مستقبلية من أجل إخراج هذه الثروات من معادن ونفط وذهب. لماذا قلنا هذه ضربة معلم؟ لأن هذا الخبر يتزامن مع رغبة المغرب بدخول مجموعة البريكس. وهنا يبقى السؤال الذي يطرحه الجميع: ما هي مكاسب المغرب الاقتصادية والسياسية من دخوله للبريكس؟ والسؤال الثاني: هل المغرب بالفعل مستعد
لكي يحظى بعضوية داخل البريكس؟ إجابة على هذا السؤال أتى من الحسين كنون، محامٍ ومحلل سياسي بالشأن الدولي، يرى أن المغرب يحقق شروط انضمام هذه المنظمة نظرا لنسب النمو التي يتوقعها البنك الدولي، وكذلك الأرقام الرسمية الخاصة بالاقتصاد المغربي، فضلا عن مركزيته الكبيرة بالتجارة العالمية. وأضاف أن المجال المصرفي عرف نموا مهما إلى جانب خروج المملكة من اللائحة الرمادية مؤخرا، وهي معطيات اقتصادية جد مهمة تنضاف إلى مؤشرات عديدة ستزيد من قوة الملف المغربي. وحسب المتحدث عينه فإن نمو الاستثمار بالمملكة جاء بفضل الاستقرار السياسي الذي هو من أبرز الشروط التي توضع أمام أي ملف مطلبي للدخول إلى البريكس. وشدد المتحدث على أن المملكة لها علاقات جيدة مع أعضاء البريكس، الأمر الذي سيسهل بشكل كبير قبول مطلبها، مشددا بالوقت عينه على أن العوائد الاقتصادية والسياسية المرتقبة ستكون مهمة، خاصة فيما يخص الحصول على القروض التفضيلية لإنشاء مشاريع عملاقة خاصة بالبنيات التحتية. وجود اسم المغرب داخل البريكس ليس مفاجئ، فوجود اسم المغرب ضمن قائمة الراغبين بالانضمام أمر غير مفاجئ تماما بظل العلاقات الاستراتيجية التي تجمع الرباط بدول المجموعة. وأضاف المتحدث أن المغرب بدخوله إلى المنظمة سيحصل على تنافسية اقتصادية كبيرة من خلال الانفتاح على أسواق عالمية عديدة، ما يعني رفعا قويا للصادرات المغربية. وأكد المتحدث إلى أنه ينبغي الحذر من تصريحات الخارجية الجنوب أفريقية بظل غياب أي تأكيد رسمي من المملكة المغربية، مبنيا أن ما ظهر حاليا يمكن فقط أن يبين وجود اهتمام أولي لدى المملكة المغربية وليس طلبا رسميا. وفسر المحلل السياسي عينه أن رغبة المغرب بالدخول إلى المنظمة تعني رفع الناتج الداخلي الخام إلى 200 مليار دولار، وهو أمر من الممكن تحقيقه بالسنوات المقبلة، مضيفا أن المملكة لها مؤهلات أخرى تسمح لها بتلبية الشروط الأخرى كالاستثمار والصناعات التكنولوجية والسيارات والمعادن النفيسة كالكوبالت، وكذلك احتياطات مهمة من الفوسفات مع تمركز تجاري عالمي. وهذا ما كنا نقوله منذ البداية، المغرب أفعال وليس أقوال، المغرب قبلة الاستثمارات والمشاريع، ونحن نرى هذا الأمر على أرض الواقع. المغرب يعمل بصمت والآن نقطف ثمار العمل، بعيدا عن هرطقات أبواق الجزائر التي طبلت وزمرت على بعد 3 سنوات أنها تريد دخول البريكس، لكن جميع هذه الهرطقات جعجع بلا طحين. وبما أننا ذكرنا الهرطقات، فضيحة خارجية الجزائر تزور مقابلة أحمد عطاف بأنتوني بلينكين. الخارجية الأمريكية تفضح أكاذيب الخارجية الجزائرية. متى تتوقف أبواق الجزائر عن هذه الأفعال الغريبة والعجيبة التي دائما يتم نسفها؟ فعلى سبيل المثال بعد الصين نشرت الخارجية الأمريكية بيانا تضمن معلومات متناقضة مع التي تضمنها بيان الخارجية الجزائرية، وذلك بعد اللقاء الذي جمع أنتوني بلينكين مع أحمد عطاف. هذه التغريدة التي نراها أمامنا كتبها أنتوني بلينكين، وبحسب هذه التغريدة جمع اللقاء بين عطاف وبلينكين، وركزت المحادثات بين الطرفين على الشراكة مع الجزائر والمشاورات حول الأولويات المشتركة، بما في ذلك الاستقرار بمنطقة الساحل والسلام العادل والدائم بأوكرانيا. كما أكدنا دعمنا الكامل للعملية السياسية للأمم المتحدة بالصحراء المغربية. هذا ما قاله أنتوني بلينكين. فيما قالت الخارجية الجزائرية ببيان لها أن عطاف وبلينكين تناولا آخر تطورات قضية الصحراء، مجددين التعبير عن دعمهما لجهود ديمستورا
الرامية لتمكين طرفي النزاع من الانخراط بجدية ودون شروط مسبقة بالمسار السياسي الذي تقوده الأمم المتحدة. هذه الرواية التي تلتها الخارجية الجزائرية وواشنطن تنفي الرواية الجزائرية. وبعد وقت وجيز نشرت الخارجية الأمريكية بدورة بيان متناقض مع البيان الجزائري جاء فيه أن بلينكن جدد دعمه الكامل لديمستورا، وهو يتشاور بشكل مكثف مع جميع الأطراف بما فيها الجزائر المعنية لتحقيق حل سياسي للصحراء المغربية. مضمون وزارة الخارجية الأمريكية جاء متناقض تمام مع ادعاءات النظام العسكري الذي يحاول يائسا التغطية على تورطه بهذا النزاع الإقليمي المفتعل عبر التهرب من المشاركة بالمشاورات التي يدعو لها ديمستورا والتي تحدث عنها بلينكن، وقال يجب أن تكون بشكل مكثف مع جميع الأطراف المعنية بما في ذلك الجزائر للتوصل لحل سياسي لقضية الصحراء. مختصر الحديث، الجزائر عادت لسياسة الكذب للتملص من مسؤولياتها الثابتة بملف الصحراء. وعلينا أن نعلم أن أمريكا والأمم المتحدة دائما بالبيانات التي يخرجوها حول الصحراء المغربية تتم الإشارة إلى أطراف وليس طرفي النزاع كما ادعت الخارجية الجزائرية. ونحن نعلم أن الجزائر وحدها هي التي تقول طرفي الملف، بينما هي مالكة حقوق النزاع وهي التي تأوى البوليساريو وهي التي تسلحه لضرب استقرار المغرب وهي التي ترفض الجلوس بموائد مستديرة لإيجاد حل لهذا النزاع المفتعل. وتعقيبا على جميع ما قلناه، زيارة عطاف لأمريكا، هشام معتقد خبير بالعلاقات الدولية قال أن زيارة عطاف لأمريكا تندرج بإطار الزيارات الروتينية التي تعتمدها الإدارة الأمريكية بجدول العلاقات الخارجية مع الدول بالمنطقة من أجل التباحث حول التطورات بالمنطقة وتجديد الدفاع عن مصالحها الحيوية. وأضاف أن واشنطن بسياستها الخارجية تعتمد مقاربة اللقاءات الدورية مع وزراء خارجية البلدان التي تقع بمناطق تعرف تحولات جيوسياسية لها علاقة مباشرة بمصالحها الاستراتيجية، إذ تحاول الإبقاء على قنوات التواصل بأقصى فعالياتها من أجل ضمان أمن وسلامة تنزيل خريطتها السياسية على المستوى الدولي. زيارة عطاف لأمريكا كانت مناسبة للإدارة الأمريكية لإخبار السلطات الجزائرية باحترام توجهاتها السياسية والالتزام بها على أثر التحولات التي تشهدها المنطقة، خاصة فيما يتعلق بالانقلابات العسكرية التي تشهدها بعض الدول الأفريقية والأحداث السياسية المتسارعة بليبيا، إضافة إلى التطورات الأمنية التي تعيشها تونس وإشكالية تدبير تدفق المهاجرين القادمين من الساحل والصحراء. حول ملف الصحراء المغربية، أوضح أن الإدارة الأمريكية انطلاقا من التزامها كدولة وبناء على الاتفاق السياسي بين الرباط وواشنطن بدعم ومساندة الطرح المغربي بهذا النزاع المفتعل واعترافها الرسمي بسيادة المغرب على أقاليم الجنوبية، فإنها تعمل على تجديد إبلاغ الجزائر بموقفها والضغط عليها من أجل الانخراط المسؤول والجدي بهذا الملف من أجل أنهاء مسلسل تسويته سياسيا باعتبارها طرفا فيه. الخارجية الأمريكية تناولت ملف الصحراء المغربية من زاوية التطورات الأخيرة لهذا النزاع المفتعل، حيث إن إشارة بيان الخارجية الجزائرية إلى عبارة آخر تطورات قضية الصحراء المقصود بها أن أمريكا كانت بتناول هذا الملف من منطلق الديناميكية الجديدة التي يعرفها على مستوى الساحة الدولية والدعم المتزايد لمقترح الحكم الذاتي المغربي من طرف المنتظم الدولي. أمريكا لها موقف دولي اتجاه هذا النزاع المفتعل، واعترافها السيادي بمغربية الصحراء يترجم الزاوية السياسية التي اعتمدتها بتداول هذه القضية مع الوزير الجزائري. يؤكد المتحدث مبرزا أن الموقف الأمريكي هو رسالة سياسية إضافية إلى المشككين بموقف واشنطن بخصوص سيادة المغرب على أقاليم الجنوبية، كما أن ضغطها على الجزائر من أجل الانخراط بدعم المسار السياسي الذي تقوده الأمم المتحدة هو بمثابة تصحيح آخر للتحركات عبر المسؤولية للسلطات الجزائرية
اتجاه قضية الصحراء المغربية. موقف واشنطن يعبر عن انخراط المسؤول بالاتفاق السياسي مع الرباط بخصوص هذا النزاع الإقليمي، إذ يعكس سعيها الجدي لطي هذا الملف الذي تبرزه مختلف بياناتها السياسية والسيادية التي تناقش مباشرة أو غير مباشرة قضية الصحراء المغربية. أمريكا وجهت صفعة جديدة للجزائر، ومن يدق الباب يسمع الجواب. الجزائر حاولت نشر مغالطات فأتاها الرد السريع، وما زالت الجزائر تزداد عزلة وعزلة. وعلى سبيل المثال يطرح سؤال: ما هي الأسباب الحقيقية للتأجيلات المتكررة لزيارة تبون إلى فرنسا؟ سلط برلمانيون جزائريون الضوء على التحديات التي تواجه سفر تبون إلى فرنسا. نائب رئيس البرلمان الجزائري موسى خرفي يخرج عن صمته ويكشف الأسباب. تحدثت موسى خرفي نائب رئيس البرلمان الجزائري عن وجود توترات تطبع العلاقات الفرنسية الجزائرية، لا سيما وأن الجزائر توجهت إلى المعسكر الشرقي روسيا الصين بدل الغرب بقيادة أمريكا. كما استحضر خرفي ملفات الذاكرة التي عمقت الأزمة بين البلدين، خصوصا وأن الجارة الشرقية كانت سابقا مستعمرة فرنسية، موردا أن احتضان باريس لعناصر الماك تقرير المصير سبب آخر أزم العلاقات الثنائية بين البلدين. ومن جهة أخرى يرى رزاقي سليمان برلماني جزائري أن زيارة تبون إلى فرنسا قد تعرف تأجيلات متتالية، مضيفا أن الزيارة يجب أن تدخل بإطار علاقة شراكة لا استفادة فرنسية فقط. ولفت إلى أن الوضع بالنيجر هو الآخر قد يوسع الهوى بين البلدين ويزيد من اتساع شرخ العلاقات بين باريس والجزائر العاصمة، لا سيما وأن البلدان ينظران إلى الوضع برؤية مختلفة ومتباينة، وهذا قد يحول دون إجراء الزيارة بالمدى القريب. ولم يفوت البرلمان الجزائري ذاته الفرصة دون أن يتحدث عن التجاهل الذي تحظى به الدعوة الجزائرية إلى زيارة تبون فرنسا ولقاء ماكرون، كاشفا أن عناصر تحقيق الشراكة متوازنة بين البلدين غائبة، أي أن تبون منذ أيام أبدى رغبته بزيارة فرنسا، ولم يخرج أي صوت من فرنسا يرحب بهذه الزيارة. هذا بالتفصيل ما يحدث بين الجزائر وفرنسا، ومن هنا نتأكد أن الجزائر تتلقى الصفعات على اليمين وفرنسا تتلقى الصفعات على اليسار، أي أن الجزائر وفرنسا ينتقلان من انتكاسة إلى انتكاسة. وبما أننا ذكرنا فرنسا، دعونا الآن ننتقل إلى موضوع هام جدا: الضربة القاضية على أفعال فرنسا العنصرية، الأفعال المعادية التي لا يقبلها أحد. جميعنا رأى كيف أن أصوات من داخل فرنسا تطاولت على حجاب نهيلة بنزينة. كان آخرهم سياسي فرنسي الذي قال: أقصينا الحجاب وانتصرنا على الإيديولوجية الإسلامية. أولا ردا على ذلك قالت نهيلة بنزينة: أنا فخورة بما قدمت بالمونديال ومقتنعة بحجابي. على مدار أسبوع كامل والإعلام الفرنسي وأبواقه يهاجمون نهيلة بنزينة، خاصة الحجاب، معتبرين أنه غير شرعي. نهيلة بنزينة تفاجأت بدورة من التفاعل الواسع مع حجابها، ولم تتوقع أنه قد يثير كل هذه الجلبة، لكنها عبرت عن سعادتها بتميزها قائلة إنه تميز مشرف، وقالت: تحجبت عن قناعة، وهو أمر لست نادمة عليه، وأشجع أي امرأة ترغب بأخذ هذه الخطوة. وزادت: أعتقد أن الحجاب لا يمنع من ممارسة الرياضة وتحقيق الطموح. ما قالته نهيلة بنزينة رسالة شديدة اللهجة إلى فرنسا، هذا أولا. وثانيا، خرجت الأصوات الآن من داخل المغرب، وليس المغرب فقط بل أيضا الدول الأخرى، لتقديم عريضة دولية تطالب جر كل شخصية فرنسية تهجمت على حجاب نهيلة بنزينة وتسيء للإسلام والمسلمين إلى المحاكم الدولية. وهذا أقل ما يقال عنه أنه ضربة قاضية لفرنسا التي
كشرت عن أنيابها وأظهرت وجهها الحقيقي. هذا أولا. وثانيا، هذه الإساءة التي شكلتها فرنسا وأن صدقت العريضة ووصلت إلى المحاكم الدولية سوف تشكل لفرنسا ضربة حقيقية. نعم، نحن نتكلم عن استضافة أولمبياد 2024. بعد الانتكاسات التي تعيشها فرنسا وبعد الأزمات وبعد سياستها العنصرية، هل هي قادرة بالفعل على استضافة أولمبياد 2024؟ يشك غالبية المحللين وعلى رأسهم الفرنسيين بقدرة فرنسا على استضافة دورة الألعاب الأولمبية بباريس الصيف المقبل بظروف جيدة وفقا لمسح أجراه معهد إيلاب. خلص الاستطلاع الذي تم الكشف عنه مؤخرا إلى أن أعمال الشغب بيونيو أو الأحداث التي وقعت خلال نهائي دوري أبطال أوروبا باستاد فرنسا تثير المخاوف من فشل أمني. وفي هذه المرحلة يعتقد 63% من المستطلعين أن الدولة لن تكون جاهزة مقابل 36% الذين يعبرون عن رأي مخالف. جميع المصادر أكدت إلى أن أحداث استاد فرنسا على أنها تدريب فاشل، وبشكل عام فإن الأمن مصدر قلق كبير بالرأي العام، أي لا يوجد أمن بفرنسا. أما بالنسبة للنقل فإن الفرنسيين لا يتحلون بمزيد من الثقة، حيث يشعر 58% من المستطلعين بالقلق حيال ذلك، وهو شعور لا يثير الدهشة بتمركزه أكثر من منطقة باريس 67%. قبل عام واحد فقط من دورة الألعاب الأولمبية بباريس لا يسجل شغف بالغ لدى الفرنسيين بحمل الشعلة وفقا للمسح نفسه، وقال 20% منهم فقط إنهم متحمسون، بينما أظهر نصفهم 48% عدم مبالاة أو حتى شكوكا 32%. وهو هذا الحال بشكل خاص بالنسبة لسكان منطقة باريس الحضرية المعنية الأولى بالمنافسة. حتى الفرنسيين لا يرغبون باستضافة هذه التظاهرة أولمبياد 2024. السبب باختصار ماكرون أوصل فرنسا إلى المجهول. الشعب الفرنسي اليوم يعاني الاضطهاد. الشعب الفرنسي شعب مقهور لديه أزمات اقتصادية لا تعد ولا تحصى، وينتقل من انتكاسة إلى انتكاسة. ويأتي ماكرون ليتغنى أن باريس سوف تحضر وتنظم أولمبياد 2024. فكيف لهذا أن يحدث وسياسة فرنسا العنصرية والتي تتهجم على الإسلام والمسلمين، وكما رأينا تهجمهم على الحجاب. ولا يسعنا أن نقول إلا لا حول ولا قوة إلا بالله. وها هي فرنسا أفعالها تنقلب عليها، وليس ببعيد، نعم ليس بغريب أن نسمع أنه تم إقصاء فرنسا بالفعل من استضافة أولمبياد 2024 لأنها لا تستحق وغير قادرة على استضافتها، والأيام سوف تثبت لنا ذلك. ونقول شكرا لكل حدا وصل معي لنهاية هذا الفيديو. أنتم من تجعلون هذه القناة تصدر أكثر وأكثر، ويرجى وضع زر لايك والتفاعل مع هذا الفيديو فضلا وليس أمرا من أجل أن ينتشر ويحقق نتائج إيجابية. ونقول في النهاية هنيئا لنا بهذه الإنجازات المتتالية. نعم إنها المملكة المغربية، إنها الإمبراطورية العلوية الشريفة، إنه المغرب يا سادة وهيك صنع كل حب. نشيدنا على الدوام ما قاله المولى الإمام، أبناءنا إلى الأمام فكلنا فدى الوطن. يحيى الملك يحيى الوطن، أنا إلى الأمام فكلنا فدى الوطن. يحيى الملك يحيى الوطن، يحيى الملك يحيى الوطن.